démarche نتاعنا في ال préparation نتاع ال Coupe du monde، خاطر تعرف الملاعبيه manque de compétition، ناقصين temps de jeu par rapport ال dosage وال charge d'entraînement، كيفاش باش نتصرفوا. On est en réflexion. Reste que تحكي لي على ال Coupe d'Afrique، les choix qui ont été faits ما اقتصروش على ال Coupe d'Afrique. معناها انا رجعت حتى les matchs amicaux اللي قبل، رجعت deux matchs amicaux نتاع فرنسا، رجعت ماتش السنغال، شفنا les matchs الكل. معناها عاود شفت pratiquement 10 ماتشات الاخرانيين ب les matchs نتاع ال Coupe d'Afrique. مانيش باش نسمي اسامي، فما شكون ما كانش performant في ال Coupe d'Afrique، mais قبل ال Coupe d'Afrique il a montré des choses، peut-être هذاك علاش كان موجود. فما شكون في ال stage الاخراني il a montré des choses اللي خلاه يكون في ال liste هذه. ومن بعد liste الناس قلت نتذكروا، معناها liste فيها 26 مليون مشيت Coupe du monde وصار عليها برشا كلام في ال seniors، خلي liste فيها 21 بركه. Donc هذا هو منصور، يعني باش تحط حاجات en place sur le plan tactique défensivement يلزمك خدمة ويلزمك وقت ويلزمك organisation ويلزمك برشا فيديو. باش نقول لك الوقت كافي؟ لا، ماهوش كافي، خاطر كي تحسب les deux matchs amicaux واللي باش نلعبوهم le 12 و le 15، J-1، J+1، ماكش باش تخدم حاجة كبيره. معناها nombre de séances d'entraînement اللي باش نعملوهم، ماناش باش نعملوا beaucoup séances d'entraînement، mais باش نحاولوا on privilégie le travail tactique sur le plan défensif باش نكونوا باهين sur le plan défensif. ما نجمش نغلط روحي ونغلط حتى حد. On n'a pas assez، mais on va faire du mieux possible باش نصلحوا le maximum. اللي باش نحاولوا نعملوه كونه في وقت ستاجات اللي باش نعملوا beaucoup de visionnage vidéo، خاطر تعرف c'est important de faire de la vidéo surtout في العمر هذا. وباش نرجع لك على العمر اللي قلته انت، ماهيش حكاية engagement. معناها انا حسب رايي وقلتها قبل par rapport العمر هذا qui compte en club، عندي انا ملاعب يدخل يلعب senior ويترين avec l'équipe senior، ما عادش فما صغير وكبير، كيما عمرك 18 19 كيما عمرك 34 35 سنه. الحاجة نحكي performance و comportement، الحاجة الوحيدة اللي تفرق هي ال maturité. معناها la maturité c'est normal، ما نجمش ملاعب عمره 20 سنة عنده la même maturité comme لاعب 26 27 28 سنه، sauf exception، sauf exception. على خاطر مثلا نعاود نرجع مرة اخرى، مثلا ملاعب انا ما نعرفوش sur le plan personnel، وفما فرق كبير كونك تتفرج في ماتش ولا تتفرج في ملاعبيه وتعيش مع ملاعبيه. مثلا علاش قلت لك فما ملاعبيه ما نعرفهمش؟ كي شفته في ال Coupe d'Afrique سامي شوشان ولا شيء الجبالي ولا غيره، مادام ما تريناش معاه ما نجمش يكون عندي une idée précise عليه. بالنسبة لعمره، بالنسبة لل joueur في عمر معانا بعد مجبري، il a une certaine maturité. J'ai eu انا ملاعبيه في عمر صغير، مثلا في les passages نتاعي ك entraîneur و directeur sportif، في عمر صغير mais sont matures، mais c'est des exceptions. الاكثرية يلزم وقت ويلزم ماتشوات ويتعدى ب des situations pour acquérir cette maturité اللي تحكي عليها انت. اما بالنسبة للوطنيه باش يكونوا motivés 100%، ما فما حتى شك، ان شاء الله باش يكونوا 100% حاضرين، خاطر كان ملاعب باش يلعب Coupe du monde ومش motivé، يقول يخدم في خدمة غلطه. علاش نقول خدمه؟ خاطر les joueurs الموجودين كلهم c'est des joueurs sous contrat، معناها يخدموا على رواحهم. اليوم مانيش نحكي على ملاعب junior يلعب avec une licence amateur في جمعيته، هذوما la majorité c'est des joueurs professionnels يخدموا، c'est leur métier، هذا خدمته un joueur professionnel. Donc كان un joueur professionnel ما عندوش la motivation nécessaire باش يكون motivé في Coupe du monde، ما عملنا شيء. Sur le plan psychologique فما خدمة صارت مع اشراف منفوت اللي هي خدمت معنا في ال stage الاخراني مع اللي كانوا موجودين و à distance مع الملاعبين اللي ما جاوش، plus باش تجي الخدمة توا في le prochain rassemblement. بالنسبة لباجة وبن، انا تفرجت في l'Angleterre والعراق والاوروغواي، c'est des équipes physiques، à part l'Angleterre اللي هي حسب رايي tactiquement، techniquement، physiquement. l'Uruguay والعراق c'est deux équipes physiques، وحاولنا نوجدوا des oppositions باش نلقاو plus d'impact، plus d'agressivité في les adversaires باش نلعبوا، انا باش نقربوا اكثر les adversaires باش نلعبوا. Donc باجة بن يتشبهوا نوعا ما؟ لا يشبهوا لا، خاطر ما انت تفرجت في l'Angleterre. ما تشبهش l'Angleterre، ما تشبهش. حاجتي باللعب الدفاعي. اي، حاجتي des équipes اللي باش يحطونا في situation نتاع impact ونتاع duel physique، نتاع engagement، خاطر on va être appelé à être présent في ال duel، même si راهو كيما قلت لك، معناها بالنسبه لماتش نهار 12 مثلا، الضاوي n'a pas été libéré من الاهلي المصري، il va être libéré après le 12. سامي شوشان عنده ماتش اليوم، معناها ماهوش باش يكون غدوه موجود خاطر يلعب اليوم في الليل. هذوما الكل المعطيات لازمنا نأقلموا معاهم، فهمت؟ كيما الفرق الاربعه الاولى قال. لا، الترجي تلعب والاخرين احنا on a pris l'engagement باش نلعبوا مع الاولمبي الباجي والاتحاد، اختيار، donc جاوب على الدفاع. بالنسبه للفرق، c'est vrai au niveau température، خاطر توا طقس بارد في الارجنتين، c'est entre 10 et 17 degrés و saison تاع شتاء. اما الفرق في ال préparation par rapport للزوز، اللي ال préparation تاعنا كانت تكون خير كان مشينا لاندونيسيا. علاش؟ خاطر كانت عندنا une option باش نعملوا une étape intermédiaire، باش نمشيو لقطر ولا نعملوا mini stage في قطر avec deux matchs amicaux ومن بعد نمشيو لاندونيسيا، كانت تكون ال préparation خير. اليوم ما عندناش، معناها on va partir le 16 للارجنتين، عندنا vol روما ومن بعد عندنا vol pratiquement 15 ساعه باش دخلت الارجنتين، décalage horaire كيف كيف ب4 سوايع. Il faut s'adapter par rapport au décalage باش ناخذوا 4 jours من ال premier match. هذوما المعطيات الكل اللي ان شاء الله اللي حكيناها تو que des difficultés، معناها ان شاء الله الصعوبات هذيا من بعد تعطي حاجه باهيه ونكونوا حاضرين. ما عندناش، ما يلزمناش نقعدوا نقولوا صعيبه وال poule والتحضيرات وكل. On doit se préparer du mieux وكا ونحضروا رواحنا ونعملوا ال maximum باش نكونوا حاضرين ان شاء الله.